مرحبا بكم على med.tn. اليوم معنا دكتور كريم دمق، طبيب أسنان أخصائي في زرع الأسنان. جاي بحذانا اليوم باش يحكينا على موضوع مهم جدا اللي هو زرع الأسنان أو بما يعرف l'implant dentaire. مرحبا بك دكتور. مرحبا بك، مرحبا بكم. Je tiens à remercier med.tn pour cette invitation. مرحبا بكل اللي يسمع فينا تو. نشكرك دكتور اللي قبلت الدعوة نتاعنا وجيت بحذانا. donc كنت نجم تحكي لنا على زرع الأسنان باش المشاهدين يفهموا الموضوع بالقدا ويتفاعلوا معنا. مرحبا، bien sûr. Donc زرع الأسنان، on parle de implant زرع الأسنان lorsqu'il n'y a plus de dents. Parce que j'ai constaté qu'il y a pas mal de confusion. فما شكون يجي يقول لك انا عندي implant زرع، وقت نجي نشوفه نلقاو عنده juste vis في العرق نتاع السنة فوق غلاف. Donc زرع الاسنان lorsqu'il n'y a plus de dents، معناتها lorsqu'on fait une extraction dentaire، par la suite on peut faire ce qu'on appelle l'implantologie، نزرع الاسنان. هذه اول حاجه. Donc زرع الاسنان شنو هو؟ On met donc une vis dans l'os qui va remplacer la racine de la dent. Et là-dessus، فوق ال vis هذا باش يجي une couronne، غلاف qui va remplacer la dent. Donc l'avantage نتاع زرع الاسنان هو c'est معناتها on touche pas aux autres dents. معناتها نجيو لبلاصه السنة الناقصة ونحطوا vis في وسط العظم، وفوق ال vis هذاك يجي غلاف. زرع الاسنان معناتها تكنيك قديمة برشا، فهمت؟ Mais bon، نقولوا ces 25 dernières années، elle est devenue d'une utilisation très courante. معناتها توا on fait ça presque quotidiennement avec un pourcentage de réussite très très élevé. معناتها l'autre avantage نتاع زرع الاسنان هو le pourcentage de réussite. معناتها le pourcentage de réussite، c'est au-dessus de 98%. C'est un avantage pour nous comme dentistes ou pour les patients. معناتها خاطر lorsqu'on parle d'un pourcentage de réussite de 98%, il n'y a pas beaucoup de traitements qui présentent ce pourcentage de réussite-là. Bon, حبيت je mets l'accent في l'intervention هذه sur l'avant معناتها l'implantologie et l'après l'implantologie. Comment معناتها on garantit la réussite de l'implant؟ C'est très important. معناتها les patients يفهموا comment réussir l'implant. معناتها وقتاش لازم يعمل l'implant وكيفاش ينجح l'implant هذايا. اهم حاجة معناتها هو نقول انا l'implant، il faut pas attendre après avoir perdu une dent. معناتها علاش؟ خاطر كان واحد يقلع سنة وما يزرعهاش في وقتها والا ما يعملش حاجة provisoire pour garder l'espace هذاك، par la suite ça devient très tard. معناتها on peut plus معناتها mettre l'implant ou ça demande معناتها des techniques très avancées. معناتها ça demande plutôt de la greffe ولا de l'appareillage orthodontique، des chirurgies avancées. Donc واحد وقت تطيح له سنة ولا يقلع سنه، ما يلزموش يسكت عليها، يلزمو يعوضها. Bien sûr، la meilleure technique c'est زرع، خاطر هي اللي تقرب اكثر لل naturel. Mais dans le cas où c'est impossible de faire ça، le traitement معناتها dans l'immédiat، au moins يعمل حاجة provisoire معناتها pour préserver l'espace هذاك باش من بعد يجم يزرع، خاطر كان يخليها فارغه، la nature a horreur du vide. اش معناتها؟ معناتها l'espace هذاك باش يتسكر بشوية بشويه، les dents adjacentes، السنة منا ومنا باش يتحركوا باش يسكروا l'espace هذاك، وما نلقاوش espace فين نخليو السنه. السنة اللي في الفوق باش تهبط، معناتها الفم كامل يجم يدخل بعضه à cause d'une dent qui manque. Donc عايشكم، وقت السنة تتنحى ما تخليوهاش فارغه. Il y a un problème، il faut le résoudre، il faut pas attendre. Donc هذه الحاجة اللي حبيت ناكد عليها معناتها في les implants. على خاطر توا اصعب حاجة هو تعويض العظم زاد اللي يذوب وقت واحد ما يبدلش السنة à temps. علاش؟ خاطر 3 شهور بعد ما نقلعوا السنه، 80% de l'os يذوب، il y a معناتها une lyse osseuse، une perte osseuse 3 شهور بعد ما يقلع السنه. donc ماذا بينا دوب ما تقلع السنة واحد يزرع السنة ولا au moins يعمل معناتها حاجة provisoire pour préserver كيما قلنا العظم هذاك qui est très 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 précieux. déjà ثم des cas الفوق بالنسبة la première molaire، معناتها dans 60% des cas كان واحد ما يزرعش le jour même de l'extraction، معناتها نهار اللي قلع السنة يحط ال vis tant que العظم مازال موجود، dans 60% des cas ce n'est plus possible par la suite، على خاطر يذوب العظم بعد ما تقلع السنه، يذوب العظم et on trouve plus d'os، عظم، où mettre la vis. ولا ça devient de la chirurgie lourde parce que يلزمنا نزرع عظم، يلزمنا معناتها une chirurgie lourde، يلزمنا، فهمت، une chirurgie lourde pour pouvoir faire l'implant. donc ننصح اللي يسمعوا فيه الكل يخموا قبل ما يقلعوا الساسه، خاطر parfois يلزم في نهار اللي نقلعوا الزاسه نحطوا ال vis، خاطر كي ما نحطوش ال vis نهار اللي نقلعوا الزاسه، par la suite ça devient impossible conventionnellement، ça devient très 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 difficile. ما نعرفش عندك شي des questions، فهمت؟ merci beaucoup docteur على المداخلة نتاعك. donc باش نبداو باول سؤال من عند مدام ريم، قالت لك: ما مخاطر اجراء عملية زرع اسنان؟ زرع الاسنان normalement ما يلزمش يكون فيه مخاطر، خاطر احنا قبل ما نبداو une intervention ولا chirurgie لازمنا نعرفوا فين باش نوصلوا، وحتى كان ثم مخاطر يلزمنا نكونوا متحضرين لها. معناتها ما ناخذوش مخاطر، خاطر توا، فهمت، il faut faire une bonne étude de cas. معناتها توا بال radiologie 3 dimensions معناتها on connaît exactement قداش عندنا عظم. donc كان ثم structure فيها خطر باش نقربوا لها ما نقربولهاش. كان، فهمت، عندنا عظم 10 ملم نخليو كان 8 ملم، نخليو ديما 2 ملم de sécurité. donc الخطر normalement ما يلزمناش نوصلوا للخطر، خاطر احنا نحضروا ال cas نتاعنا بالباهي قبل ما نبداو، فهمت، معناتها واحد يعمل l'examen clinique correct، يشوف المريض الفم ويعمل l'étude بالباهي ويعمل زاد l'examen radiologique بال radio، يعرف exactement معناتها شنو هما les structures à éviter. bon، وقت واحد ما يعملش l'étude بالباهي، تقول لي شنو هما الاخطار، فهمت، وقت واحد يزرب، وقت واحد ما ياخوش وقته، ما خاطر توا بالنسبة لل mâchoire inférieure normalement il faut obligatoirement معناتها une radio 3 dimensions، فهمت، pour éviter tout risque، فهمت. الاخطار هما، فهمت، en bas معناتها اللطف وقت واحد ما كما قلنا ما يعملش 3D، فهمت، radio 3D، il peut toucher لطف le nerf. والفوق زاد كيف كيف، وقت ما يقراش حسابه بالباهي قداش ثم عظم، il peut معناتها aller، فهمتني ولا، في ال sinus. mais tout ça normalement n'est pas acceptable ou ne se produit jamais lorsque، فهمتني، là on fait une bonne étude du cas، خاطر on doit être rigoureux puisqu'on a معناتها de la radiologie 3D، on sait combien on a d'os et on évite tous les problèmes. Merci beaucoup docteur. Donc نتعداو لسؤال مدام جيهان، قالت لك: je suis diabétique sous insuline وعندي زرسه الدردة وخايفة منها. والله برشا يقولوا لي نخاف ونخاف ونخاف. ما ثماش علاش واحد يخاف. كما قلنا ثم معناتها مشكل يلزمو يتحل. وقتاش يخاف؟ وقت ما يحلش المشكل نتاعو ويقعد ساكت عليه، فهمت. donc بالنسبة لل diabétique وقت يكونوا bien équilibrés ما ثماش مشكله. راهو un diabétique bien équilibré est une personne normale. اما وقت تقول لي تخاف وما تحبش تمشي لل dentiste وتقعد ساكت عليها، هذاك اللي مش باهي. donc زاسه تتقلقل. يلزم واحد يعمل consultation، يشوف علاش تتقلق، c'est pourquoi، ويداويها. كان باش تداوى تداوى، كان ما عادش ثم امكانية باش تداوى يولي، فهمتني ولا، يتعدى باش يعمل l'extraction، ينحيها، يقلعها. وكما قلنا ما يقلع الا ما يعرفش باش يعمل بعد التقليع، خاطر التقليع ساهل، لما وقت تقعد سنة واثنين وثلاثة فارغة ça devient un problème. donc ديما واحد يوصل لبعيد. Merci beaucoup docteur. نتعداو، فما une question inbox: هل زراعة الأسنان قد تسبب السرطان مع مرور الوقت كما يقال؟ لا لا، الحكاية هذه نتاع زراعة الاسنان والسرطان ما ثماش منها، خاطر زراعة الاسنان، باش نبسط الامور، زراعة الاسنان c'est le même principe que التقليع، que une extraction dentaire. بعد التقليع يتبقى، فهمتني ولا، un trou. le trou هذاك باش يتعبى، il va être comblé par de l'os، بالعظم. الزراعة c'est le même principe، معناتها احنا في ال cas تاع الزراعة احنا باش نعملوا le trou، الثقب هذاك، فهمت، باش نحطوا فيه l'implant، ال vis، ومن بعد l'os va combler le vide entre la vis et l'os، معناتها العظم باش يجي يلحم على ال vis هذاك، فهمت. donc الزراعة en fait c'est une cicatrisation، معناتها العظم باش يلحم، هذاك هو الزراعة كيفاش تصير. donc ما ثماش risque من سرطان على الزراعه، ما ثماش risque من سرطان. en plus ال matériau اللي نستعملوه احنا، ال vis هذا، c'est du nickel titane commercialement pur، معناتها هذايا d'emblée il est accepté par l'organisme، مقبول من الجسم، فهمت. donc ما فيهش حتى risque، ما فيهش حتى risque. Merci beaucoup docteur. عندنا سؤال آخر: ما هي الأساليب الحديثة في مجال زراعة الأسنان؟ والله bon، الاساليب الحديثة في مجال زراعة الاسنان هو peut-être نقلصوا في ال chirurgie، معناتها on a tendance ديما معناتها باش d'ouvrir toujours de moins en moins la gencive، فهمت، معناتها نجموا نزرعوا، فهمتني ولا، من غير ما نحلوا gencive، معناتها c'est moins traumatisant. الاساليب الجديدة هو زاد la qualité des implants، خاطر c'est de plus en plus esthétique. نتعداو من les implants titane، les implants توا oxyde de zircone، معناتها كيما céramique، implant ابيض plus esthétique. الاساليب الحديثة زاد bien sûr، فهمتني ولا، في les couronnes زاد فوق les implants اللي هما توا exclusivement زاد نعملوهم زيركون، ما عادش نستعملوا ال métal. والاساليب الحديثة زاد في القياس نتاع ال implant، معناتها نجموا ناخذوها بالكاميرا، ما عادش نعملوا قياس normal. معناتها كله في c'est plutôt confort du patient et du praticien. Merci beaucoup docteur. جانا سؤال من عند أروى، تقول لك: هل يمكن زراعة عدة أسنان في وقت واحد، وهل له تأثير على الجسم؟ نجمو نعملو زراعة، فهمتني ولا، نتاع maxillaire، معناتها نتاع عظم الفوق ولا العظم اللوطة في ان واحد، معناتها sans problème. معناتها هو أكثرية الزراعة تصير في العيادة، معناتها ثم des cas un peu spécifiques نعملوهم في ال clinique، mais انا personnellement معناتها la plupart des cas نعملهم في العياده، فهمت. ونجموا نزرعوا، فهمتني ولا، مثلا في العيادة الفك الاعلى الكل في حصة واحدة ولا الفك الاسفل الكل في حصة واحده، ما ثم حتى مشكل معناتها، فهمت. toujours est-il اللي نحب نقول اللي زراعة الاسنان elle se fait en deux étapes، على مرحلتين. المرحلة الاولى نخليو les vis في وسط العظم، les vis qui vont remplacer les racines، فهمت. هذوما les vis normalement نخليهم في العظم 4 شهور في الفك السفلي و6 شهور في الفك العلوي، معناتها le temps اللي تصير cicatrisation، يلحم عليهم العظم. وفي المرحلة الثانية نحطوا الغلافات، فهمتني ولا، فوق الفيسات هذوما، فهمت. وثم كما قلنا معناتها امكانية في يوم التقليع، le jour de l'extraction، نقلعوا ونحطوا ال vis في نفس الوقت، معناتها هذيك نربحوا بها برشا وقت. ونربحوا بها العظم زاده parce que معناتها on maintient notre os. Merci docteur. سؤال اخر من عند مدام عايده: شنو اصغر عمر تتم فيه عملية زرع اسنان؟ زرع الاسنان تبدا à partir de l'âge de 18 ans، 18 سنه، فهمت؟ وتجم معناتها تكون معناتها السن متقدمه، وهو déjà معناتها هذاك هو parmi les indications تاع الزرع. معناتها اي انسان ينقص سنة نجم نزرعوا له سنة من 18 سنة حتى السن متقدمه، tant que العظم موجود نجم نزرعوا. Bon، ثم الاطفال ثم ce qu'on appelle un implant provisoire، معناتها vis وقتي، vis وقتي. معناتها اللطف معناتها وقت صغير السنة القداميه تتنحى، نجموا نعملوا له un implant provisoire حتى يولي عمره 18 سنه. حاجة اخرى بالنسبة les risques نتاع l'implant، ثم ننبه من حاجة برك، هو اللي يكون عندهم l'ostéoporose، هو هشاشة العظام. هشاشة العظام ماهوش عائق absolu، معناتها قطعي ضد زراعة الاسنان، mais toujours est-il que بالنسبة les patients qui ont l'ostéoporose، هشاشة العظام، وياخذوا دويات surtout injectables، معناتها des injections، يلزمهم يردوا بالهم خاطر ثم صعوبة في ال cicatrisation. معناتها بالنسبة les patients اللي يكون عندهم هشاشة العظام وياخذوا في دواء injectable، là il faut vraiment faire attention, attention. Il y a des cas où on ne peut pas faire des implants. Merci beaucoup, docteur. جانا سؤال اخر من عند مدام سميره، قالت لك les avantages des implants par rapport au bridge. Oui، توا معناتها franchement on ne fait presque plus de bridge. Vraiment معناتها des exceptions. Avantage نتاع les implants par rapport au bridge، كما قلنا، اول avantage هو on touche pas les autres dents اللي هما لاباس عليهم. L'implant، سنة نقصد في نجيو في بلاصتها نحطوا implant، abstraction faite des autres dents، ما نمسوهمش السنين الاخرين. Par contre في ال bridge سنة ناقصه، malheureusement قبل كنا معناتها نجيو للسنة اللي قدامها وللسنه اللي وراها نبردوهم ونقتلوا لهم العرق نتاعهم pour faire un bridge. Donc on va affaiblir, bousiller deux dents pour remplacer une seule dent. Et après, généralement, quelques années, maximum 10 années, on peut perdre les trois dents. يكونوا سنة ناقصة يوليو ثلاثة ناقصين. Donc كما قلنا، le pourcentage de réussite نتاع les bridges, c'est maximum 70, 60% à 10 ans. Par contre, les implants, c'est 98%. Merci docteur. J'ai une question inbox. إلى متى تبقى زراعة الأسنان في الفم؟ Durée de vie. Durée de vie نتاع les implants est normalement pour la vie. Si on fait une bonne hygiène, on maintient une bonne hygiène, on peut garder les implants à vie. أما كيما السنة وقت ما نحكوهاش نخسروها، كيما l'implant وقت ما نحكوهاش وما نعملوش ال maintien تاعو نخسروه. وهنا نحب نعرج على حكاية صغيره، هو شنو هو ال maintien تاع les implants؟ الحكان normalement يلزم ثلاثة مرات في النهار، الصباح بعد القهوه، بعد الفطور، بعد العشاء، يلزم واحد يحك سنانه ويحك les implants. بالنسبة les implants زاد على الاول ثم شوية espace يلزم يتنظف avec les brossettes interdentaires، خاطر le temps اللي تكون ال gencive ويتسكروا les espaces. وثالث حاجه، توا on dispose d'un appareil suisse de détartrage. توا معناتها ثم 4 appareils هوني في تونس، الجمهورية التونسيه، وانا توا ça fait 3 mois j'ai cet appareil de détartrage suisse. هذايا il permet, l'unique qui permet la maintenance des implants، خاطر les implants نجموش نظفوهم بال détartrage normal القديم، اما بال détartrage الجديد هذايا نجموا نظفوا les implants. Donc كيفاش نستحفظوا على les implants؟ يلزمنا نعملوا الحكان ونعملوا ال contrôle عند ال dentiste بعد الشهر، 3 شهور، 6 شهور، وننظفوا l'implant تاعنا بال appareil، فهمتني ولا، اللي جديدة هذه suisse qui permet تنظيف les implants و qui permet aussi زاد تنظيف السنان normal، معناتها permet le détartrage نتاع les dents، فهمت، ونتاع les couronnes ونتاع les implants. والحاجة الباهيه فيها هذه ما توجعش. و efficace. علاش؟ خاطر تنظف مش كيما القديمة بال vibration ultrason، mais بال pression تاع الهواء والماء، une poudre très très fine qui élimine les bactéries. Donc c'est la meilleure prévention contre les caries ou les problèmes de gencives et permet une bonne maintenance نتاع les implants. نستحفظوا على les implants تاعنا وقت ننظفوهم في الدار، ننظفوهم عند ال dentiste. Merci docteur. Monsieur مهدي يسأل كان les implants يجيو نفس الالوان هما والسنين وما تحسش بالفرق ولا لا؟ ما تحسش بالفرق. قبل كنا نخدموا بال des couronnes céramo-métalliques، هذوما كان فيهم métal، كان ال couleur ما تجيش كيما السنين بالضبط، خاطر ال lumière وقت تتعدى تضرب في ال métal تعطي معناتها une couleur، une nuance qui est différente de la dent naturelle. تو نخدموا exclusivement en couronne céramo-zircone. Donc ça a un aspect naturel à 100%، ما يظهروش بالكل. وحتى les photos، قبل وقت كنا نعملوا des photos يظهروا اللي هما مغلفين ومش كيما les dents naturelles، اما توا معناتها حتى في les photos، وقت نعملوا des photos، يظهروا des dents naturelles. Merci docteur. Madame Samira تسأل: est-ce que je peux manger normalement à la suite de la pose des implants؟ نجم تاكل juste بعد ما تعمل les implants ولا لا؟ Bien sûr، بعد ما تركب الغلاف نتاعها، كيما قلنا هو les implants ça se fait en deux étapes. اش معناتها؟ معناتها باش تحط ال vis ماكش باش تاكل بيه l'implant حتى لين يلحم عليه العظم، 4 شهور، 6 شهور، فهمت، grand maximum، فهمت. بعد تحط الغلاف عليه نتاعك وتاكل normalement، تاكل normalement بال implant، تاكل normalement بال implant. Mais bon، l'implant باش يشد وينجح وما يتنحاش يلزمو يخدم. مش معناتها ما يلزمش hypofonction ولا hyperfonction، يلزمك تاكل عليه l'implant. L'implant وقت ما تاكلش عليه on peut avoir des problèmes، l'implant وقت تاكل عليه كان هو on peut avoir des problèmes. Donc لازمك تاكل على l'implant، تاكل على السنين الاخرين. Donc parmi les clés de réussite نتاع l'implant هو ال fonction نتاعو لازم تكون normale، معناتها ما يلزمش ال charge كبير عليه. ما تنجمش مثلا تعمل جهة implant وجهه الاخرى تخليها ما تعملش implant، تاكل كان على الجهة هذيك يتعبوا، فهمت. وما يلزمكش زاد تعمل implant ما تاكلش عليه، خاطر وقت ما يخدمش زاد مش باهي، يلزمو يخدم. Merci beaucoup docteur. Madame أروى تسأل: عند حدوث أي مشكل في السن المزروعة هل يستوجب إعادة الزرع؟ هو الحاجة باهية في l'implant هو ما فيش des effets secondaires. اش معناتها؟ مش كيما ال bridge، وقت تعمل bridge تهلك 2 سنين. L'implant في بلاصة السنة الناقصة كهو. Donc باش نحطوا ال vis نتاعنا، الحاجة الباهيه une fois ما شدش ال vis، معناتها il y a eu un échec de l'implant، on peut mettre un autre implant معناتها de gros diamètre ولا اطول، فهمت؟ Oui، donc نجمو une fois implant ما شدش نستناو يعاود يلحم العظم، فهمت، نحطوا implant اخر، ولا في نهارته، نهار اللي l'implant حسينا به معناتها ما شدش ويتقلقل، فهمتني ولا، ننظفوا البلاصة هذيك ونعاودوا نحطوا implant اخر. الحاجه الباهيه قلنا في l'implant c'est que il n'y a pas des effets معناتها secondaires. ما حناش باش نضروا حاجة اخرى. Au pire des cas باش نرجعوا لل point zéro، هي كانت سنة ناقصه، حطينا implant ما مشيش، عاود يلحم العظم، رجعنا لل point zéro، نجم نحطوا un implant اخر. Merci. Madame ابتسام تسأل: هل يتم تنظيف السن المزروعة بنفس طريقة تنظيف السن العادية؟ بالنسبة للتنظيف سؤال هام، خاطر كيما قلنا راهو كيما سنة naturelle نجمو نخسروها وقت ما ننظفوش، كيما l'implant نجمو نخسروها وقت ما ننظفوش بالباهي. لازم التنظيف يكون ديما الصباح وفي الفطور وفي الليل، 3 مرات في النهار نظفوا. ناكلوا ولا ما ناكلوش لازمنا ننظفوا سنينا، خاطر ديما ثم جراثيم في الفم، وقت ما ننظفوش الجراثيم هذيك تعمل لنا مشاكل. بالنسبة لتنظيف الزرع يكون كما تنظيف السنة العاديه. كما قلنا ثم المدة الاولى نجمو نحتاجوا des dispositifs supplémentaires pour nettoyer معناتها les espaces، les brossettes interdentaires، des brossettes صغار باش ننظفوا كان si jamais ثماشي ماكله تدخل تحت الغلاف ولا حاجه، le temps اللي يعاود يتكون ال gencive. لكن عند ال dentiste très important، قلنا توا عندنا l'appareil qui permet de nettoyer l'implant، l'appareil، فهمتني ولا؟ يلزم ال patient بعد يعمل l'implant تاعو ولا اللي عاملين des implants قبل ينظفوا زاد l'implant هذا تحت ال gencive، خاطر هذاك في الدار بال brosse ما تنجمش تنظفوا. بال l'appareil الجديد هذه suisse qui permet donc de nettoyer la couronne وال gencive تحت l'implant. Donc التنظيف في الدار والتنظيف في ال cabinet بال l'appareil تاع التنظيف الجديدة هذه. Merci beaucoup docteur على الاجابات نتاعك والموضوع المهم اللي حكينا فيه.